اللهم إن عبد السلام ابن محمد في ذمتك وحبل جوارك. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك وفي ذمتك. اللهم إنه أمضى عمره أفنى حياته بذل قصارى جهده في نشر الدعوة السلفية وفي تعليم العقيدة الصحيحة السمحة. اللهم إنه الآن في ذمتك جئناك شفعاء، تقبل شفاعتنا في حق عبدك عبد السلام، اغفر له وارحمه. اللهم إنه محيي السنة قامع البدعة ناشر الدعوة رافع راية الجهاد. اللهم إنه رفع راية الجهاد. اللهم إنه ربى أبناءه على حب الشهادة. اللهم إنه فتح بتوفيقك باب الجهاد. اللهم إنه أنشأ معسكرات الجهاد. اللهم إن عبدك عبد السلام ابن محمد يا رب لا نزكي عليك أحدا بل نحسبه كذلك. إنه عبدك وبذل جهده وأفنى عمره وأمضى حياته في نشر الدين والتوحيد والعقيدة واتباع السنة المحمدية. اللهم إنه في ذمتك. اللهم إنه أبونا وصاحبنا وأستاذنا وقائدنا. أنت قبضت روحه، أنت قبضت روحه، أنت وفقته. اللهم أنت وفقته للتعليم والجهاد والتربية الإسلامية. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم وسع له قبره ونفر له مرقده واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم يسر له حسابا وعلمه جوابا. اللهم لا تحرمنا أجرك ولا تفتنا بعده ولا تذلنا بعده. اللهم جئناك شفعاء نتشفع إليك ونتضرع إليك. تقبل شفاعتنا وبكاءنا وتضرعنا في حق صاحبنا عبد السلام ابن محمد. اللهم ارفع درجته واجعله في أعلى عليين.